صالح وعوض صيتهم واضح في زهران الفعل والناموس بينهما جمعان ووالدين المجد والراية الهتان كما حضر وليل فيما كل عبد الفعل والكمال تجملا فارس بن سعيد يا فارس بن سعيد من يدك يا فارس كما هداك جنان بارك يا رفيع القدر والشان على السعادة باركم ثاني يا الاسمان كما حظى وعين فيما كل عمل أهوالك يا فارس بعد في نهار الناس الله تروعكم لجنبك دوال الناس سمي محمد قال وارواحنا فداك الحب سيوفك يا من دوم على عداك يا مرحبا وليل فيما بلدني عامر على الفعايل والكمال حسن قال هيبة حيك الدرع والحسن ماضي الزمن بني حسن قبل يبيت على القتال يا مرحبا وليل فيما كذبني عامل على الفعال والرجال يملا مالك قاسم يا هلا العبد قاسمي عبد الرحمن علي ربوعه مجملي عبد الرحمن لدى المواجه درايتي يا مرحبا وليل فيما كذبني عامل على الفعال والرجال تجملا شوي هنا وراك رب السماء وانشي الغمام لك الركون وطريق العتاب بعد برا بعد صد عينا الذي صحيح يا مرحبا وليل فيما كذبني عبد الرحمن والرجال مكملا يجعلكم في خير دايم وسالمين يا مرحبا وليل فيما كذبني عبد الفعال والرجال تجملا سعيد المحمود الفعل والناموس بينهما جمعان ووالدين المجد والراية
Say